عليكم، معكم انا كرزازي، مهندسه تصميم داخلي، مولوعه بالتجربة ديال الحياه، وديما كنقلب على احسن وسيلة باش نعيشوها بطريقة سهله، بسيطة وزوينه. اليوم جبت لكم واحد الخبر زوين اللي هو اطلاق الماركة جديدة ديال دوليدول اللي هي بوسالون. بوسالون هي واحد الماركة جديدة في عالم الصالون المغربي اللي كتقدم ثلاثة الانواع جديدة من السداري بال ressort اللي كتجمع ما بين la fonctionnalité، الحداثة والجماليه. مع بوسالون غادي تقدروا تفرشوا الصالون ديالكم المثالي كيف ما كان النوع ديال الجلسة اللي كتمناوها، وتكونوا متاكدين من الراحة والمتانه ديالها. دوليدول فضل 50 سنة ديال التجربة والتطور قدرت توفر لكم ثلاثة انواع ديال السدادر اللي كيتناسبوا مع جميع انواع الصالونات المغربيه: سداري رطب، قاصح و mi-ferme. واليوم جبت لكم خبر زوينة اللي هي انضمامي لماركه بوسالون. انا منى كرزازي، مهندسه تصميم داخلي، وانا فخورة بكوني جزء من هذه الشراكه. الدور ديالي.